عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتنا المتنوعة. إذا قررت باش ندير لكم مواضيع في مادة الفرنسية للسنة الخامسة ابتدائي. أنا رايحة نرفد بارفوا مواضيع تاع لا سانكيام اللي يجوزوا بهم ولا مواضيع اللي عندي أنايا. منها أنا حابة في العطلة هذه نعلمكم كيفاش تجاوبوا على السوجي ونعلمكم كيفاش ديروا وضعيه ادماجيه. على بالي بلي كاين ناس بزاف اللي يخافوا من الفرنسيه ويديروا في بالهم بلي جامي ما حيخدموا فيها وجامي ما راح يقدروا لها. اذا مع بعضنا ان شاء الله انا رايحين نتعلموا كيفاش نديروا موضوع في الفرنسيه، كيفاش نفهموا الموضوع وكيفاش نجبدوا الاسئله من النص وكيفاش نشكلوا وضعيه ادماجيه من المعطيات اللي عطاوهم لنا. هيا نبداو بسم الله. نبداو نقراو النص مع بعض ونفهموه. ان بون ميكانيسيان، ميكانيسيان يقولوا له بالعربيه ميكانيكي، هو الانسان اللي يصلح اللي يسقم السيارات كي يصير لهم عطل. ان بون ميكانيسيان معناتها ميكانيكي مليح. كلود ايت ان تري بون ميكانيسيان، قالك كلود هو اسم تاع هاد الميكانيكي، قالك هو ميكانيسيان مليح بزاف. il est toujours calme et souriant، قالك دايما هو كالم يعني هادئ et souriant بشوش avec ses apprentis et ses clients. avec ses apprentis معناتها مع أشخاص اللي يدربهم يعني اللي يعلمهم. et ses clients les clients هما الزبائن. صافي قالك كلود c'est un très bon mécanicien يعني ميكانيكي مليح وهو دايما هادئ وبشوش مع الناس اللي يدربهم، الاشخاص اللي يدربهم ومع الزبائن تاعو. لو سوار قالك مع العشيه ولا في الليل. quand tout le monde est parti، quand كي كامل الناس، tout le monde كامل الناس est parti راحوا. قالك في الليل ولا مع العشيه كي الناس كامل يكونوا راحوا. il reste un bon moment à se promener dans l'atelier، قالك يقعد وقت يعني وقت مليح وهو il se promène à se promener معناتها يتجول dans l'atelier في الورشة، الورشة اللي يسقم فيها السيارات. قالك العشية كي كامل الناس يكونوا راحوا يقعد وقت يعني يطول بزاف وهو قاعد في الورشة تاعو يتجول فيها. il ramasse les boulons et range les outils oubliés، يقعد يجمع في لي بولون يعني البولونات المسامر الى اخره. و il range يعني يستف ولا ينظم ولا يرفد لي زوتي اوبليي معناتها الحاجات اللي يخدموا بهم وينساوهم. الادوات لي زوتي هي الادوات اوبليي اللي نساوهم. ainsi son atelier est toujours propre et ordonné، قالك على هذا الورشة تاعو لاتولي تاعو وين يخدم elle est toujours propre دايما نقية et ordonnée ومنظمة. la nuit في الليل lorsqu'un client tombe en panne، قالك كي ان كليون يعني زبون تتعطل السيارة تاعو tombe en panne يعني يطيح en panne كيما نقولوا بالدارجة معناتها السيارة تاعو تتعطل. il vient sonner à son garage، يجي يصونيلو في لو غاراج تاعو. لو غاراج يعني وين يخدم السيارات، نقدروا نقولوا غاراج نقدروا نقولوا اتوليي. كلود est connu de tous les automobilistes، قالك كلود معروف بين كامل عند كامل لي زوتوموبيليست معناتها اوتوموبيليست معناتها الاشخاص اللي يسوقوا السيارات. ils ne veulent que lui pour réparer leur voiture، قالك ما يحبوه غير هو باش يسقم لهم السيارات تاعو. نعاود نقول لكم ملخص النص. قالك كلود هدايا هو ميكانيسيان مليح، قالك دايما هادئ ويضحك مع الاشخاص اللي يدربهم ومع الزبائن تاعو. العشيه كي كامل الناس يروحوا لديارهم يقعد هو في الورشه تاعو يقعد يتجول فيها ويدور فيها، يرفد كامل البولونات والمسامر ويرفد كذلك يستف كامل الادوات اللي نساوهم يعني لي زابرونتي تاعو يعني اللي يخدموا معاه لتماك. قالك على هذا دائما لاتوليي تاعو ولا الكراج تاعو يعني الورشه تاعو دائما نقيه ومنظمه. قالك في الليل كي كاش واحد تحبس له السياره تاعو يجي صونيلو في الكراج تاعو يجي صونيلو. وكلود هدايا معروف عند كامل الناس اللي عندهم سيارات ويحبوه غير هو باش يسقم لهم السيارات تاعهم. رانا فهمنا النص مليح، قريناه، راكو تعلمتوا كلمات جدد
من النص. الآن نروح مباشرة إلى الأسئلة. Question. Compréhension de l'écrit. إذا نشوفوا compréhension de l'écrit. هذا كما السؤال الأول، السؤال الثاني، السؤال الثالث، حتى هاد 3 أسئلة كامل على النص نورمالمون تديو عليهم علامة كاملة. هيا نبداو. Alors, Claude est toujours calme et souriant avec ses amis ولا ses voisins ولا ses clients. قال كلود دايما هادئ ويضحك مع الأصدقاء تاعو، ses amis هي الأصدقاء تاعو، ولا مع ses voisins معناتها الجيران تاعو، ولا مع ses clients يعني الزبائن تاعو. نتوما قبل ما تجاوبوا تروحوا مباشرة إلى النص. كي تكونوا قريتوا النص 4 مرات أكو رايحين تتفكروا وين جاية هذه الجملة. أنا راني تفكرت هنا il est toujours calme et souriant avec ses apprentis et ses clients، مع الناس اللي يدربهم اللي يخدموا معاه ويدربهم، ومع لي كليون تاعو معناتها الزبائن تاعو. نعاودو نوليو إلى السؤال. ses amis إذا خاطئ ماشي صحيح. ses voisins يعني الجيران تاعو خاطئ. ses clients نعم صحيح، الجواب هو مع ses clients، مع الزبائن تاعو. كانوا قادرين يقولوا لكم avec ses apprentis برك، ولا يقولوا لكم avec les ses clients كيما قالوا لكم هنا، ولا يقولوهم لكم في زوج. المهم تحوسوا نتوما على الجواب الصحيح. اذا هو هادئ ويضحك دائما مع ses clients يعني الزبائن تاعو. انا راني رايحه الان راني رايحه نجاوب معكم مباشره باش تتبعوا معايا، ما نحط لكمش الاجوبه مباشره، ومن بعدك انا رايحه نحط لكم الصوره تاع الاجوبه، نحطها لكم هنا في اخر فيديو، ونحطها لكم كذلك في الصفحه تاعي على الفيسبوك اللي اسمها قناتنا المتنوعه، ونخلي لكم الرابط تاعها في صندوق الوصف. نروح الان الى السؤال الثاني. الاول انا جاوبناه وعلى بالي بلي كامل تجيبوه صحيح. 2 relève du texte 2 mots qui qualifient Claude. 2 mots qui qualifient Claude معناتها كلمات اللي ترجع على كلود ولا اللي توصف كلود. داكوغ. الو نحوسوا على زوج كلمات اللي توصف لنا كلود. نروحوا. Claude est un très bon mécanicien. Il est toujours calme et souriant. هم يوصفوا كلود باللي هو هادئ وبشوش. اذا هادو هما الكلمتين اللي يوصفوا كلود، calme et souriant. D'accord. إذا الجواب هنا 2. les 2 mots qui qualifient Claude وديروا زوج نقطات وتكتبوا calme et souriant. D'accord. 3 remplace le mot souligné par un synonyme du texte. remplace يعني عوض le mot souligné الكلمة المسطرة par un synonyme يعني بمرادف du texte من النص. ما تروحوش ديروه من راسكم. قالوا لكم il vient sonner à son garage، يجي يصوني له في الكراج تاعو. واش كنت قلت لكم في النص كي كنا نقراوه؟ قلت لكم il vient sonner à son garage. قلت لكم الكراج هو وين يخدم، ونقدروا كذلك نقولوا لها لاتوليي. لاتوليي هي الكراج يعني المكان، ولا الورشه يعني المكان اللي يخدم فيه كلود. اذا كي تجيو نتوما تعوضوا تقولوا il vient sonner à son atelier. داكوغ. ما باليش الا تساعدكم كي راني نجاوبكم هكا اورالمون، مي بصح هام الاجوبه كاينين. il vient sonner à son atelier. الاجوبه راهم واضحين كامل هنا في الورقه، في الاخير نحط لكم الاجوبه معايا في الجمله هذه. Nassim mange une pomme. Quand Nassim termine, Nassim lave ses mains. واش راكم تلاحظوا في هذه الجمله؟ راكم تلاحظوا بلي كاين كلمه مكرره بزاف اللي هي ناسيم. داكوغ. حنا رانا رايحين باش نحو التكرار هذا نحطو في بلاصه لو نون اللي هو ناسيم نحطو ان برونون بيرسونيل. شكون هو لو برونون اللي يعود على ناسيم؟ صافي قلنا الكلمه المكرره هي ناسيم. لو برونون اللي نعوضوه نحطوه في بلاصه ناسيم هو il au singulier. هي la 3e personne du singulier اللي هي il. هنا تاني نحطو il au singulier.
نقولوا نسيم mange une pomme. Quand نحو نسيم هذه quand il termine il lave ses mains. نسيم راهو ياكل حبة تفاح كي يكمل يغسل يديه. خير ما نقولوا نسيم هاو ياكل حبة تفاح نسيم كي يكمل نسيم يغسل يديه. فهمتوني واش راني حابه نقول لكم؟ نولي الان الى الجمله تاعنا السؤال تاعنا عفوا. que remplace le pronom il au pluriel يعني la troisième personne du pluriel dans la phrase suivante. Ils ne veulent que lui pour réparer leur voiture. هنا حنا باش نعرفوا شكون il remplace لازم نقراوها في جمله، ما نقدروش نعرفوا الجواب من الجمله اللي عطاوها لنا فقط. Claude est connu de tous les automobilistes. Ils ne veulent que lui pour réparer leur voiture. إذا قال لك كلود هذا معروف عند كامل اللي يسوقوا السيارات، قال لك يحبوه غير هو باش يسقم لهم السيارات تاعو. كي قلنا يحبوه غير هو، شكون هادوما اللي يحبوا كلود؟ لي زوتوموبيليست. نتوما رجعوها اشرحوها في راسكم بالعربيه تصيبوا الجواب. اذا علاش شكون يرجع هذا لو برونون il في النص يرجع على لي زوتوموبيليست، على لي زوتوموبيليست، عليهم اللي يرجع في الجمله هذه. اذا كي قالوا remplace كي قالوا que remplace le pronom il dans la phrase suivante. Ils ne veulent que lui pour réparer leur voiture. يرجع على les automobilistes باش ما يديروش تكرار في الجمله. يقولوا Claude est connu de tous les automobilistes. Les automobilistes veulent que lui pour réparer leur voiture. عوضوها بإل. على بالي طولت معاكم في الشرح تاع هذا السؤال، ما بصح هاد المره نشرحه لكم. المره الجايه بلا ما نعاود نشرح لكم هذا الشيء كامل ديريكت، نقدم لكم الجواب ونفهمكم برك في السؤال. داكور. هيا écris correctement le verbe. اكتب يعني بطريقه صحيحه le verbe معناتها conjugaison هذه. il ramasse les boulons. il ramasse. شوفوا il راهي troisième personne، دوك نفهمكم علاش نقول لكم troisième personne. كاين je، كاين tu، كاين il ولا elle، كاين nous vous ou il au pluriel ولا elle au pluriel. هذه la première، la deuxième personne، هذه la troisième personne du singulier. يعني هادوما singulier معناتها المفرد، وهنا الجمع كاين nous vous il. هذه la troisième personne du pluriel راهي بالاس à la fin. اذا هنا راهي il au singulier il ramasse les boulons. هنا قالوا لك il في الجمع و conjugue le verbe il ramasse les boulons. il au pluriel ramasse mais بصح avec ENT. il ramasse les boulons. هنا راهي في البريزون، حنا زدنا سؤال قلنا ديروها في الفوتور il ramasseront. هذه كونجوغيزون تكونوا حافظين لي تيرمينيزون تجيبوها صحيحه. mais au singulier les mots soulignés. il range les outils oubliés. هنا راهي au pluriel يعني في الجمع، قال لك دارها في لو singulier. il range l'outil oublié. اذا نحيو الاس منا ونحيو الاس منا، هذا مكان. هذا هو الموضوع. عم بالكم راني نشوف باللي نحبس لا فيديو هنايا وندير لكم الوضعيه وحدها، ولا نكملوا وتجي لا فيديو طويله. داكوغ، باسكو الوضعيه راني حابه نشرحها لكم مليح. هيا بعد ما كملنا كامل الاسئله نروحوا الى الوضعيه الادماجيه. الان مباشره الى الوضعيه الادماجيه. شوفوا تبعوني مليح، ركزوا معايا مليح. ان شاء الله بعد هاد الوضعيه الادماجيه او رايح يروح لكم كامل الخوف من انكم تقولوا ما نعرفوش نديروا وضعيه، يعني ما حنقدروا، ما ندوش عليها علامه مليحه. تبعوني ركزوا معايا برك. برودكسيون اكريت. Omar est le menuisier de ton quartier. Omar هذا اسم يعني عمر، هو النجار تاع الحي تاعك. ton quartier يعني الحي تاعك. il fabrique de beaux meubles. يخدم اثاث
موبل يعني أثاث، دو بو موبل أثاث شابة بزاف. écris un paragraphe، اكتب فقرة de 4 à 5 phrases من 4 إلى 5 جمل dans lequel tu présentes son métier. اللي في هاد الجمل تعرف لنا بالمهنة تاعو. شوفوا وين كاين هنا وين بداو هاد المطاط هما عبارة عن تعليمات، يعني لازم عليكم يكونوا في الوضعية تاعكم. أول حاجة قبل نبدا نقولها لكم، قالوا لك هضروا على لو مينويزي، ترفدوا تسطروا على لو مينويزي. écris un paragraphe de 4 à 5 phrases، راح تكتب فقرة من 4 إلى 5 جمل، تسطروا على 4 إلى 5 جمل dans lesquelles tu présentes son métier. تسطر على tu présentes son métier، معناتها راح تعرف بالميتي تاعو. utilise la troisième personne du singulier. قلت لكم وفهمت لكم واش معناتها la troisième personne du singulier. على جال الوضعية الإدماجية اللي هي شكون هي il و elle au singulier يعني بلا الاس. وانتوما في الفقرة هذه راكم رايحين تستعملوا il، وعلاه على خاطرش عمر هو راجل وهو مذكر. Emploie le présent de l'indicatif dès le présent et toi de la boîte à outils pour écrire ton paragraphe. شوفوا هاد la boîte à outils هي عبارة عن كنز اللي باه ديروا باراغراف مليح ومسقم، وإلا زدتو ما درتوش لي فوت دوطوغراف تدو علامة كاملة. خلاص هيا نبداو. شوفوا الوضعية الإدماجية من الأحسن أنكم ديروا لها عنوان، وتقدروا كاع الوضعيات الإدماجية تاع السنة الخامسة يا إما يعطوكم على حيوان معناتها لا فاش لو شوفال، ولا على مهنة لو مينويزيي لو دكتور إلى آخره. نتوما ديروا لها عنوان. نبداو في بداية الوضعية الإدماجية. قالوا لكم عمر et le menuisier de ton quartier. نتوما تقدروا تبداوها تقولوا عمر et le menuisier de mon quartier. هما قالوا de ton quartier تاع لو كارتيي تاعك، نتوما قولوا لهم تاع لو كارتيي تاعي de mon quartier. Il travaille dans un atelier. شوفوا معايا، عطاو لكم هنا قبل نقول لكم هنا عطاو لكم لي فيرب الافعال، هنا عطاو لكم اسماء، وهنا عطاو لكم كذلك اسماء. هنا قالوا لكم utiliser يستعمل، couper يقطع، travailler يخدم، fabriquer يصنع، assembler يلاقي. les planches يعني الحطب، les clous يعني المسامر، la scie يعني المنشار، لا كول هي لا كول اللصقة، لو مارتو كيما نقولوا له حنا المارتو، و لي زوتي يعني ادوات يستعملهم. ان اتوليي يعني الورشه، دي تابل يعني طابلات، دي شاز الكراسه، دي فوناتر التواقي، دي زارموار الخزاين، اي دي موبل يعني الاثاث. شوفوا il travaille dans un atelier، استعملنا لو فيرب travailler dans un atelier يعني في الورشه. il travaille dans un atelier. Il fabrique des tables et des chaises et des armoires et d'autres meubles. Le verbe fabriquer نتوما conjugué في le présent. Il fabrique des tables et des chaises et des fenêtres et des armoires et d'autres meubles. شوفوا بلي رانا نستعملو منا حاجة ما نجيبوها من راسنا. Pour cela, il utilise plusieurs outils comme la scie, les planches et les clous et la colle. Pour cela, il utilise le verbe utiliser conjugué avec le présent. Il utilise des planches et des clous, la scie, la colle, le marteau et d'autres outils. J'aime bien ce métier. نحب بزاف هاد المهنة. كاين حاجة واحدة أخرى نقولها لكم. دايما لازم تستعملوا la ponctuation. أول حاجة تبداو النص تاعكم بان غوتري اللي يقولوا له بعض الاساتذه يسميوه لا لينير، اللي هو البياض اللي يكون في بدايه النص الفقره، ومن بعد تكتبوا كاين في نهايه الجمله ديروا النقطه النقاط باش يبينوا بلي درتو دي فراز. لا فراز لازم تنتهي بنقطه. الا لازم راكو رايحين تقولوا لنا زعما مثلا دي تابل دي شاز دي زارموار، ديروا بين كل حاجه فاصله، ماشي كل مره تقولوا دي تابل اي دي شاز اي دي زارموار. لا في اللوتي الاخراني مثلا دوطخ موبل ديروا في النهايه اي صافي. دي تابل فاصله، دي شاز فاصله يعني طوابل فاصله، كراسه فاصله، خزاين ومن بعد هذه يعني و اثاث اخرى نقطه.
Pour cela, il utilise plusieurs outils comme مثل la scie facile يعني المنشار، les planches facile يعني الحطب، و les clous يعني المسامر، يعني وأخيرا كلي la colle يعني اللصقة. نحب بزاف هاد المهنة، j'aime bien ce métier. شحال استعملنا من جملة ومع حتى النقطة، الجملة الأولى، الجملة الثانية، الجملة الثالثة، الجملة الرابعة والجملة الخامسة. استعملنا من 4 إلى 5 جمل. عرفنا بالمهنة تاعو، بريزونتي سون ميتي في الفقرة. استعملنا لا troisième personne du singulier اللي هي il، هايليك il. استعملنا il يعني la troisième personne du singulier. استعملنا le présent de l'indicatif هايليك il travaille، fabrique، utilise، هذه كامل la troisième personne. واستعملنا لا barre d'outils. كيفاش حبيتوا الأستاذ ما يعطيكمش نقطة كاملة وزدتوا له en plus de ça عنوان؟ كيفاش حبيتوا ما يعطوكمش نقطة كاملة؟ إلا درتوا حاجة هكذا مستحيل الأستاذ ما يعطيكش نقطة كاملة، وما تقولوش ما كاش منها نقطة كاملة في الوضعية الإدماجية. هم بنات عمي ما شاء الله عليهم داو نقطة كاملة في الوضعية الإدماجية، وأنا رايحة كذلك نقدم لكم الوضعيات اللي استعملوهم هما في لاسيزيام تاعهم. فهمتوني؟ ما تخافوش كامل من الفقرة اللي هي الوضعية الإدماجية. تبعوني برك، راح نديروا بزاف مواضيع، انا رايحين نحلوهم كيف ونفهموهم كيف، وان شاء الله يروح لكم كامل الخوف تاع الفرنسيه، وتتحصلوا ان شاء الله على علامه كامله منا لا 5 تاع العام الجاي. اذا هذا هو الموضوع تاعنا. في الاخير انا رايحه نخلي لكم الصور. بالتوفيق ان شاء الله ومع السلامه. اسمحوا لي هذا الفيديو كانت طويله باسكو وضحت لكم بزاف حاجات. ان شاء الله كل مره راني نوضح لكم يعني حاجات جدد في لي فيديو الجايين تكونوا تعرفوهم وبلا ما نفهمكم فيهم بزاف. مع السلامة وبالتوفيق إن شاء الله.